واش الله فامي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنعاود لكم القصه ديالي كيفاش تدوزت 90 يوم في ماليزيا، ونجاوبكم على الاسئله اللي كيوصلوني بزاف في انستغرام فيسبوك. حاليا جيت لهنا لواحد البلاصه، غير انا اللي كندور هنا قدام واحد الواد. انا حاليا في مدينه كرابي في تايلاند. رجعت لهنا لتايلاند. شوف هاد البلاصه كي دايره دابا اللي راني فيها، هنا الماء والشجر، حتى واحد ما كاين هنايا، غير انا اللي كندور هنايا. قلت لكم الخوت، دابا انا حاليا في مدينه كرابي هنايا في تايلاند. رجعت لهنايا، ديجا كنت في هذه المدينه هذه راه قبل بشي 3 شهور قبل ما نمشي لماليزيا كنت هنايا، وانا حاليا دابا رجعت لهنا عاوتاني. وقع لي واحد المشكل في ماليزيا وتخربق ليا البلان كامل، داكشي علاش رجعت لهنايا نعاود نصور هنا فيديوهات من جديد. المشكل هو انني صورت هنا فيديوهات، باش يلاه جيت لهنايا تايلاند المره الاولى صورت هنا بزاف د الفيديوهات، شي 6 ولا. المهم انا في مدينه كرابي في واحد الجزيره هنا جهه بوكيت، بين كرابي وبوكيت، المهم قرابين هنايا. من بعد داك الفيديوهات كاملين حطيتهم في البيسي، يعني كنهزهم كنكوبيهم وكنديرهم وسط البيسي. طلعت لهاد البلاصه هادي نتمنظر شويه هنا في هاد الواد هذا. اش كيجيب الدوخه، ويلا تشوف هادشي اللي فيه معالي، هادشي هذا بانينو بواحد الطريقه شكل. المهم اللي بغيت نقول لكم انني صورت في شي فيديوهات هنا في هاد مدينه كرابي، واحد المدينه عاوتاني قريبه منها وشي جزر. هزيت داك الفيديوهات كاملين كوبيتهم في البيسي نتاعي، وكانت عندي واحد كارت ميموار هي اللي درت فيها بزاف الفيديوهات. من بعد ما كوبيت داك الفيديوهات في البيسي كنهزهم وكنمونطيهم، عندي كاب كات كنمونطي شويه الفيديوهات. المهم غير كنقص منه بعض اللقطات هكا اللي ما صالحينش، المهم كنريكلهم تمايا. كنمشي مونطي شي 3 الفيديوهات تقريبا. واحد كارت ميموار عاوتاني وحده اخرى صورت فيها شي 3 الفيديوهات في ماليزيا، في كوالالمبور. يعني البداية ديال الفيديو اول مدينه ومشيت للبحر، كانوا معايا شي دراري مشينا صورنا في البحر، صورنا في واحد كنقول لكم بحال الا جرده كبيره ولا حديقه حيوانات صورت فيها تمايا. من بعد داك البيسي كنخليه في واحد الخزانه عندي تمايا في الهوستل. واحد النهار اش درت، مشيت غير باش نتعشى، واحد ساعه ولا نص ساعه، ما كاملاش ساعه تقريبا 45 دقيقه. خليته تمايا في الكارطابل نتاعي، حطيته تما فوق الباياس. قلت راه نمشي نتعشى دغيا ونرجع. وكانوا معايا تما دراري، حنا ب4 في الغرفه. كان واحد من ماليزيا، وواحد من الهند، وواحد شينوي ساكن في ماليزيا، عنده جنسيه ماليزيا ولا المهم ساكن في ماليزيا. وانايا داك الشينوي شنو دار، جا هز لي انا البيسي نتاعي. داك الدري اللي تمايا واحد اللي هندي ما هز ليه والو، حيت ما خلا والو تمايا. داك الماليزي، المهم داك الماليزي هو راه كان في الهوستل، هبط لتحت حيت البيوت كاينين الفوق، هو هبط لتحت فين كيحطوا ماكله كيتعشى ولا قهوه ولا. كان غير مريح تمايا. داك الشينوي هز لي انا البيسي، وداك الماليزي هز ليه تليفون ايفون كان مخليه تما كيتشارجا، وهز لي داك التليفون، هز لي البيسي ومشى دار تشيك اوت، دار تسجيل الخروج من الهوستل ومشى. انا جيت موراه بشي 5 دقائق اللي جيت موراه. فاش خرج انا جيت طلعت مشيت للبيت، بغيت نفتح الباب لقيت الباب مسدود. مشيت عند داك اللي كيقابل الريسبشن، قلت ليه عطيني الساروج راه الباب مسدود. مشيت فتحت، عطاني الساروج، مشيت فتحت الباب. انا دخلت ما لقيتش البيسي لقيت البيسي هزو. مشيت رديت ليه الساروج، قلت ليه راه هذاك اللي كان معنا تمايا ولا شي واحد راه هز لي البيسي. قال لي راه واحد معكم، يلاه تخرج دابا، شي 10 دقائق دابا ملي خرج. صافي انا ما ديك الساعه ما عندي ما ندير، حيت كاميرا راه كاينه، راه مصوره الكاميرا بالله راه خرج من الهوستل مشى. ولكني وسط البيت ما عندناش كاميرا، وراه 90% بلي داك الشينوي هو اللي هزو. انا ما كيهمنيش داك البيسي حيت مشى، وانما اللي كيهمني هو داك الفيديوهات اللي فيه. هز لي شي 3 الفيديوهات نتاع اللي صورت في ماليزيا،
وشي 6 ولا 5 ما عرفت. المهم هنا في تايلاند داكشي كامل مشى. هادشي علاش رجعت لهنا لتايلاند وبغيت نصور هنا فيديوهات عاوتاني. رجعت نيت لنفس المدينه حيت كنت هنايا، عجبتني هاد المدينه، فيها المسلمين بزاف، فيها الجوامع، كتمشي للجامع قريب هنايا. داكشي علاش رجعت لهنايا وغادي نصور شي فيديوهات هنايا ومن بعد نمشيو لدوله واحده اخرى. اوكي، بالنسبه للناس اللي بغاو يجيو لماليزيا، راه ماليزيا 3 شهور بلا فيزا للمغاربه. كتجي لماليزيا يا اما جوا يا بحرا يا ارضا. المهم غادي تدخل ماليزيا ما كيزيروش مع المغاربه بزاف، واخا ما تكونش حاج فندق ولا ما تكونش داير تسجيل الخروج شي طياره ولا تبغي تمشي لدوله واحده اخرى. انا راه ما سولونيش على داكشي. فاش كنت خارج من تايلاند اللي سولونا بعض الاسئله تمايا. فاش كنت داخل ماليزيا داكشي داز دغيا يعني عندنا 3 شهور بلا فيزا، غادي تبقى 3 شهور 90 يوم بالضبط. وبالنسبه للفلوس نتاع ماليزيا، واحد الرينجيت كتساوي شي 2 دراهم تاعنا، يعني درهم نتاعنا هي 0.43 ل 45 سنت نتاعهم، يعني النص. و ثاني حاجه كيسولوني عليها المغاربه بزاف هي واش الخدمه كاينه في ماليزيا. شوف، بالنسبه للناس اللي بغاو يخدموا في ماليزيا تلاقيت مع مغاربه بزاف داري من الجزائر، كاينه خدمه ماشي ما كايناش، كيعطيوك كتخدم اكثريه في المطاعم. كاينه الخدمه بزاف، لان المغاربه اللي تلاقيت معاهم كيخدموا في المطاعم قال لك يعطيهم الفطور نتاعهم والغدا والعشاء، الروز تمايا والدجاج كلتا تشبع، ما كيقولوكش علاش. الثمن شي 1000 الرينجيت نتاعهم هي 2000 درهم نتاعنا، 1500. المهم 1500 هي الكثيره، يعني قال لك ما كيخلصهمش مزيان. وين راه الخدمه بزاف الخدمه ديال 14 ساعه، الخدمه ديال 12 ساعه، يعني راه بزاف. اللي باغي يخدم هنايا راه تمام. وكذلك كيسولوني على الهوستال والمعيشه واش غاليه. لي هوستل من 70 درهم الفوق. الا كنتي باغي تبقى في الهوستل كتكون مشترك، يعني 70 درهم الفوق. الفنادق 100 درهم 200 درهم والفوق. هادشي كنقول لك ارخص حاجه 100. عاوتاني بالنسبه للناس الماليزيين ناس مزيانين صراحه، ناس ظريفين، ما كيقولوكش شي حاجه تحس بهم عنصريين ولا لا، بالعكس. الا هضرتي معاهم راه يهضروا معاك، واخا ما كيفهموش الانجليزيه راه يهضر معاك، يعاونك. الا سولتي على شي حاجه راه يعاونك. حتى في الادارات الكبار فاش مشيت انا وقال لي واحد المشكل، سالت 90 يوم ديالي في ماليزيا، مشيت نخرج تعطلت شي ساعتين، باش نخرج من ماليزيا، يعني ل 12 الليل خاصني نخرج. انا بقيت حتى للجوج، عاد وصلنا للحدود وردوني قالوا لي والو ما عاقلينش عليك، ورجعت. انا من بعد ردوني من الحدود، رجعت عاوتاني حتى لكوالالمبور. انا ما كانش رجعت انا كوالالمبور، غير واحد المدينه تمايا قريبه سميتها الونسيطار واقيلا، قال لي غير رجع غير تمايا وريق المسائل نتاعي ومشي للحدود. ولكن انايا قالوا لي هذاك خاصك ترجع لكوالالمبور، شي هضره تمايا تخربقت ومشيت رجعت لكوالالمبور. انا كان عليا غير نمشي لديك المدينه القريبه تما نريق المسائل ونخرج صافي. ما مشيتش لتمايا. من بعد مشيت لكوالالمبور، كان عليا نخلص ديك 3 ايام اللي تعطلت تمايا، ولكن راه ما خلصت والو. خلصت غير شي 20 درهم خلصت تمايا ولا 40 درهم اللي خلصت. ريقلوا لي داك الوراق، عطاوني 3 ايام باش نخرج عاوتاني من ماليزيا. سالت ديك 3 ايام وما خرجت عاوتاني من ماليزيا، ورجعت عاوتاني عندهم. المرات جيت حتى للحدود عاوتاني وتعطلت، ورجعت عاوتاني حتى لماليزيا، وعاوتاني عطاوني 3 ايام واحده اخرى، وبديك الليله نيت خرجت. واحد التخربيق راه ما يمكنش. ماليزيا من نهار داخل ليها وانا مرون. اول ما وصلت لماليزيا كليت شي ماكله تما عندهم في واحد مطعم ريستورون ديال بنغلاديش وماليزيان، يعني مشارك تمايا، كان قريب للهوصله. ومرت واحد المرضى خايبه. الجو سخون في ماليزيا وانا شادني البرد. عاوتاني بعض المرات كنكون في البيت بارده وانا شادني السخانه.
المهم مرت واحد المده وبريت عاوتاني رجعت مرت. المهم دازت الامور كلشي بخير وعلى خير. دوزنا ماليزيا بزاف في هاد المدونه زوينين صراحه، فيها ما يتشاف. كوالالمبور مدينه اللي كبيره، الا كنتي سائح اجي تخسر فلوسك وترجع مره واحده. يعني كوالالمبور راه زوينه ديال بصح الا كنتي غتبقى دير اقتصاد، تمشي للهوستل، تمشي للبلاصه اللي رخيصه، ولا مشيتي للبلاصه اللي غاليه، الفنادق اللي غاليين، الهوستل اللي غاليين، راك كتمشي لبلايص اللي زوينين وسط المدينه. كاين ما يتشاف في ماليزيا. وكاين عاوتاني مدن حتى اخرى عاوتاني رخاص، كاين بزاف. وكاين توزر عاوتاني تا هما زوينين. هادشي اللي كاين. الا كانوا عندي شي اسئله وحدين اخرين على ماليزيا حطهم ليا في التعاليق، غادي كنجاوب كلشي، ولا صيفطوا لي انستغرام فيسبوك، كاع الدراري اللي كيصيفطوا لي راه كنجاوبهم، واللي ما كنجاوبهمش راه ميساجات بزاف وما كنكونش مسالي باش نجاوبكم كاملين. هادشي اللي كاين. المهم انا حاليا انا في تايلاند، غادي نزيد هنايا واحده شهر واحد اخر عاوتاني، ونشوفوا عاوتاني نمشيو لدوله واحده اخرى. وكذلك ماليزيا راه غاليه مقارنه بالدول اللي جيتهم. تقريبا ماليزيا راه بحال تركيا، راه غاليه. الماكله كتمشي غير الفطور نتاعك ولا كتخسر تما واحد 10 رينغيت، يعني 20 درهم. هادشي غير الفطور نتاعك، هذاك القهوه نتاعهم ولا التاي وشويه المسمان، ولا المهم داكشي اللي كتشري تمايا. هادشي باقتصاد، راه كتخسر 20 درهم في كل فطور. يعني خاصك تبقى تشري الخضره والروز وغادي تديه للهوستل، وكيكون تما فين يمكن لك طيب، ولا كيتقام عليك داكشي رخيص، تقام عليك النهار ب 30 درهم ب 20 درهم الا كنتي كتقدا وتدي فين طيب. الا كنتي كتاكل برا ديال يعني في الزنقه فراه غالي، تبقى تخسر اكثر من 70 درهم. الا كنتي الفطور نتاعك والغدا ولا العشاء وباش خرج الدور، يعني راه غالي. اوكي، هنا الحياه في تايلاند رخيص عاوتاني على ماليزيا غاليه. الا كنتي كتخرج ترى بزاف يوميا تبقى تخرج والدور فراه غاليه، ماشي بحال هنا في تايلاند. كاري ب 50 درهم من الهوستلات، عاد تمشي تفطر رخيصه ب 50 بات اللي هي 10 دراهم، وتجي تغدا ب 10 دراهم وتعشى ب 10 دراهم. يعني المعيشه عندهم هنا رخيصه بزاف مقارنه مع ماليزيا. كاين هوستل عاوتاني وحدين اخرين كتلقاهم غير ب 20 درهم. الهوستل اللي كيكون هنا ب 20 درهم كتلقاه ليه ب 70 درهم ولا 60. ومن الحوايج اللي خلاوني ضروري نرجع لهنايا لتايلاند، انا كانت عندي الخطه انني نمشي لماليزيا، نمشي لاندونيسيا نصور فيها. واني بالحق اندونيسيا عندنا فيها شهر، كتخلص فيزا 30 دولار عاد نمشي لاندونيسيا نريح فيها شهر بزاف. انا ما كافيانيش شهر حيت تخربقت ديال بصح، وبديت فيديوهات من جديد وشريت بيسي عاوتاني وشريت كاميرا دي باش كنصور. المهم الروينه ديال بصح، واني فيها خير، ما هادشي ما كيهمنيش. الدرون ديالي معات واحد النهار طيحتها، تهرست شويه، من بعد كانت كتخدم. فاش جيت نخدمها عاوتاني ما بغاتش تخدم، يعني وقع فيها شي مشكل. نديها نقادها، الا ما خدمتش عاوتاني راه خاصني نشري وحده اخرى عاوتاني باش نصور بها هنايا في كرابي هنا في تايلاند. والمهم الخوت هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، وكنتمنى يكون عجبكم. المهم عاود لكم غير القصه ديالي كيفاش دوزت في ماليزيا، الايامات ديال ماليزيا راه ما غاتنساوش. واللي كان عنده شي اسئله وحدين اخرين نجاوبكم كاملين، ما كاين حتى مشكل. سولوني وانا نرد عليكم. وما تنساوش تخليو لنا واحد لايك، اشتركوا في القناه، بارطاجيو هذا الفيديو هذا، حيت هذا الموضوع حتى هو صعيب شويه والقناه ميته، وديجا تعطلت ما حطيتش بزاف الفيديوهات فاش كنت في ماليزيا، طاحت القناه اكثر. يلا المهم تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد، وتسناو الفيديوهات ديال تايلاند مره اخرى عاوتاني.